help help بسرعة. عيشني رحت معه. الخيانة كنت عم خوكن هلا يا ديراني. بالنسخة التجريبية الثالثة الشعب كله كان متحمس لإيرانجل، فأول ما فات على اللعبة دغري نزل إيرانجل وبلش يلعبها. كلنا بنعرف إنه هيدي مش النسخة النهائية من خريطة إيرانجل، وبعد بدهم يحسنوا فيها الجرافيك وعدة تفاصيل، ولكن يا إخوان نحكي المزبوط، الجرافيك الحقيقي PUBG New State ببين بخريطة تروي مش خريطة إيرانجل، لأنه كلنا بنعرف كانت هاي نسخة تجريبية ثالثة مش النسخة النهائية. بس المؤكد 100% إنه تروي خريطة كاملة ضلهم فيها 3 نسخ تجريبية، فأكيد كانت تروي هي النسخة النهائية من الخريطة. فالمهم يسعد أوقاتكم جميعا، واليوم حنلعب خريطة تروي. صار شيء مش طبيعي بقلب ال game. ببداية الفيديو أكيد شفتوا المقطع، شفتوا كيف كنت نازل من البيت ولقيت واحد مكمبر ونوكني، وبعدين تحالفت معه ضد رفقاتي وصار في خيانة كبيرة. شو بتتوقعوا صار بالفيديو؟ هل كفيت الخيانة يا رفقاتي؟ هل قتلت رفقاتي بعد ما خنتهم؟ بتعرفوا انتم بس تتحالف مع حدا ضدك فتلقائيا بتصير ضد الناس اللي كانوا معك. وباخر الفيديو تواجهنا مع team كامل عربي. قبل ما تروحوا تشوفوا ال gameplay قولوا لنا اسهل بالتعليقات، هل ال team العربي حلق لنا او نحن حلقنا له؟ اذا اول مرة عم تشوفنا على يوتيوب وانت مهتم ب PUBG New State فتاكد انك حاطط like و subscribe حتى تشوف كل شيء خاصة ب PUBG New State. فخلينا نروح على ال game. Let's go baby. She got a new place. Yeah, she see that I'm ballin' like it's 2K. She a bad chick, a little savage. يا زلمة والله الجرافيك نار، جرافيك نار مش طبيعي. شو هي؟ ولا هون مبين الجرافيك كتير top هون بهاي الخريطة أكثر من إيرانجل. حننزل على اليسار. شو بدي أعمل؟ لك في مليون واحد يا زلمة. هول 4 بيوت. بيوت السعادة، التعاسة. Sorry. ده على الفوتي ميتي حرام. وين هدول عم عليهم؟ Enemy؟ طلع له. ايه loot لك loot لو وين ماشي. شو بدك؟ ما معي شيء يا خيي. تعال خده. لا طول بالك مش 180، اطلع هون شوي منهم. روح له روح له روح له يا زلمة، روح له. الشغل هذا ابدا. وينه كيف يطلع له؟ هذا نحن كنا هون قتلناه. لا قدامنا، لقدام بعد، لقدام. انزل يلا. حدا اخذ معه شيء. فيش حدا هون؟ بيب ام اني بطلع من شباك. هذا روح وراك اني روح. انتبه انتبه. يلا روح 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 روح. حط enemy قدامنا دغري. احسن ما يتفنش من هون نجي نلف له اللفة النووية. Okay نحنو. Sorry خيي. وهاي هون بالعيون الشباب. إيه. روح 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 اسحب. فكر حاله عم يلعب ضد نوبات. اطلع شوف ما كم واحد knock. نعيشهم نشفق عليهم. تعال نشفق عليهم، فوتهم معنا بال team. تعال. هسكر بعد ما اركب. يقعد يهجم علينا. Help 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 بسرعة. عيشني رحت معه. رحت معه حصر ضدك يا ديراني. انا ما خليني صار ضدك. كنت عم خونكم، لا والله الخيانة، كنت عم خونكم هلا يا ديراني. كده معيشني معه. زين. الخيانة كيف دغري بتجي. sorry بس الفل ال team تبعنا، sorry. كيف لاطي يمكن هاك طلل لي هيك وعم يطل قال. يا ديراني اعطيني طلق 7 يا زلمة، فيش معي ولا طلقة. اوه squad كامل. وهو كيف غدرتن، كيف غدرتن يا حرام. ابلع ابلع. كوينا ولا كوينا. هذا عربي، هذا لازم نتحالف معه. اوه ليش قتل حاله يا الله، كنت بدي عايشه. Let's go. اطلع نطلب flare. فيش معنا flare. Check my mark. Check my mark. غيره. هذا كيف وصل لهون هيك؟ اوه وقف تحتهم هذا شكله. تعالوا اقول لك. عبي دام عبي. ايوه ايوه، يا ابن التوتر، يا ابن التوتر. صوت ال UPS عم تسمعوه اكيد، انقطعت الكهرباء هلا.